ما يندلون. بعدين بعدين كم شخص؟ صور صور صور. كم شخص هناك؟ ما يعرف سيد علي. اشخاص اخوانك وين؟ انا لا اعرف. دقيقة. okay. اخي الصبر والله اخي انا انت مقاتل؟ اين امنيات؟ انظر انتم اين انتم؟ اخي ما يعرف. يعني انت جاي؟ يقول ما اعرف وين. انا هكذا اخي 2 يوم انا انظر انتم اين؟ من طببك للعراق؟ ايش عندك جاي شكو؟ عوف العراق. وين طب؟ انت يا عراق عوف العراق، باع عليه، لا احد يحكي، باع عليه. باع عليه. سيدي دافن السلاح قال. سلاح وين سلاح؟ بس سيدي خاف كمين دير بالك. سلاح هنا اول داخل هنا سلاح كله هنا واحد مكان اول داخل ورا البنزين خانة سيدي. ورا البنزين خانة بعدين سيدي. انظر انتم الشخص اين انا تريد امنيات؟ سلاح وبعد شكو سلاح. ها؟ شكو سلاح. سلاح وين؟ هنا. مقاتلين منو؟ وين؟ اخي انا والله واحد. بس اسمع لا احد يحكي لا احد يحكي لا احد يحكي. صبر اخي كل صبر اخي شوي شوي كلام. اخي انا لا هذا الشخص انتم فكر والله اخي 2 يوم لماذا انا لا تعاون لا انا اشوف انتم اين انا لا هكذا. هاي عوفها ما اشوفها انت وين؟ باو عليك. تفتش توكي؟ فتشناه بالمحطة. بس عنده سواق. اسمع لا احد يصور. حتى جنسية لا تصور. على تليفونك. لا تصور. اخي الصبر سبحان الله.